نهبطوا لتحت اجمع لك قياس باش ما يحبسوناش لي باب. اطلق ابراهيم. مرحبا بكم كلنا في فرح عزيز بن عمارة إليغ. يحيى ولاد قاسم، تحية ناس جبل كريون، تحية المجتمع الكل البردية نتاعنا، تحية الشباب الناس الكل اللي فرحين العزدين بن عمارة إليغ. مرحبا بكم الكل. يحيى والعبابسة، نعم يحيى أكرم ويحيى والعوابدية، يحيى بلال، تحية الناس الكل، الناس الكل، الناس الكل. يحيى الصيح، تحية ناس أعمالي، تحية ناس الهنشير تبغني، تحية البردية الشباب الناس الكل. هاي يحيى بلال الصغير ولدي، هيا اطلق يا حميد، هيا شوف، هيا عبد الرحمن. هاي البارود هكا. البارودة اهبطونا الكياس يا جماعة. ايوه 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 ايوه. زعيم والله كريم والله من صلى على النبي الحبيب. الزعيم الكريم هو سمير عبابسه، قال لي بالبركة على عزيز خويا الدنيا الصالحة، قال لي عمارة مول الفرح ويحيى و la famille إلي ولاد قاسم، قال لي 200,000، قال لي يحيى ديما عمارة مول الفرح، ربي يفرحوا بوليده ان شاء الله. قال لي تحية بلال يحيى والعوابديه اكرم يحيى الصيد، ويحيى قال لي الجمعي خويا العقوبة للجمعي ان شاء الله 300,000، قال لي العقوبة للجمعي ان شاء الله 25، ويا قال لي في خطر عزدين، هذه في خطر عزدين، قال لي تحية الناس الكل وناس خير ويدوم حياته. قول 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 قول. ناس الهجير قال لي هذه وحده، قال لي يحيى خالي عمارة ويحيى ولد خالي وفرحوا، قال لي عزيز ولد خالي بالبركة عليه وربي يصلح له ان شاء الله. يحيى رياض، يحيى ايمن، يحيى قال لي خويا الصغير قسيم، يحيى بلال، يحيى بشار، قال لي يحيى بلال، قال لي خوانه كاملين ويحيى وناس الهجير، قال لي العرس الاحمر وبالبركه، قال لي على ولد خالي كتر خير ويدوم حياته. هي قول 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 قول. سلطان اللي عزدين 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 عزين مولاي سلطان، قال لك منور ان شاء الله، قال لك في خاطر خويا والبركة على خويا ربي يصلحه. يحياو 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 ولاد مساعد الزهر المتقعد قاعد قاعد. قال لي ولاد عمي ولاد عمي ولاد عمي ولاد عمي ولاد عمي ولاد عمي هشام محمد بشار وديما هشام، قال لي ديما ولاد عمي، قال لي يحيى والله famille إليك، قال لي زيد واحدة العريس، قال لي في خمر بابا الصباح، وقال لي زيد واحدة، قال لك تحيا المعارف الكل والناس الكل اللي فرحوا لي، ويحيى كاع اهلامي ويحيى واخواني، قال لي يحيى ولد عمتي وناس الهنشير، وراك هشام ديما في خاطر هشام، زيد واحدة. قال لك تحيا المدير هشام هشام يحيى ولاد مساعد la famille بودان وديما ولاد مساعد، زيد واحدة من 100. قال لي في خاطر ولد خالي، وقال لي ولد عمتي حبه واحدة، قال لي حبه واحدة ولد عمتي، قال لي منور ولد عمتي، ويحيى قال لي احمد ولد عمتي، زيد زيد كعبه واحدة كتر خيره كتر خيره. ها اكرم صاحبي قال لي للصباح اكرم عوابديه، قال لي زيد واحدة، قال لي بالبركة على عزدين زوز اكرم عوابديه، la famille عوابديه و la famille إليخ trois، la famille عوابديه ربعه، la famille عوابديه ستة، la famille عوابديه ثمانية، la famille عوابديه ديما la famille عوابديه تسعة تسعة، la famille عوابديه ال contre، واللي ما contre الناس اللي ما يحبوش la famille عوابديه 10. قال لي العوابديه و la famille إليخ وخويا عزدين، ويحيى قال لي خويا عزدين وكلش بالبركة، ويحيى خويا عماد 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 الصيد سمير بابسه بلال الصغير والناس كلهم général ولدي. دوره وتجيني يا بلال وانا هاك عندك في ال service، الاولى الصغار انتم اخرجوا عندكم الجمهور وراك اقلب اقلب حميد اقلب اقلب الخفيف حميد قدول قدول هيا هيا ارجع اكرم اكرم هيا هيا. شوف. هذه من عند خويا، من عند محمد كبر خير، قال لي في خطر العريس عزدين ولا سلطان عمارة بابا العريس من عند خويا محمد. قال لي واحدة في خطر عزدين العريس، قال لي محمد برك، ما قاليش اللقب نتاعو. قلت لي محمد برك، ما قلتليش اللقب. الفايدة في القدر. كتر خيرك يا محمد. تحية الجمهور تاعنا الكل، يحيى وناس ولاد قاسم، تحية الجمهور ونعاود الجمهور، وتحية ولبوردين والناس الكل. من عند محمد قال لي في خاطر عزدين العريس، قال لي في خاطر باباها عمارة، يحيى وعمومه، تحية الناس الكل اخوانه، تحية الجمهور تاعنا ويحيى ولاد قاسم الاحرار. هي هجل. هذه من عند عمارة مولا الفرح. قال لي واحدة 200، قال لي حيي لي محمد. او محمد كاين واحد قال لي في خاطر عمارة، انت ما سمعتنيش اسمه محمد، ما عطانيش اللقب نتاعو. قال لي في خاطر، قال لي في خاطر، ها قال لك في خاطر مريوم الصغير، قال لك في خاطر وليدي ربي يحفظه لي وربي يفرحني به. فاتح قال لك عمارة بيه الروح سيد ميا ناس الحين شيخ الأخلاق. قال لي في خاطر خالي عمارة، قال لي خالي وخالي وخالي ويحيى دحمان ويحيى معاذ. قال لي ولد خالي اللي مع الزين، ربي قال لي يطول في عمره ان شاء الله. نزيد واحدة من عند ولدي يحيى ولا فاميل علاء، ويحيى ايمن العلاء، ويحيى ولد عمي، وديما la famille علاء، واللي ما يحبش la famille علاء الله. يحيى عماد عمي عمارة la famille بابسة شركة لافاش. عمارة قال لكم مرحبا بالناس الكل اللي فرحوني. قال لكم هيا الاولاد ما تتلموش بيا حتى راه كريم موفق، ما عادش وقتك كريم. يحيى قال لي خليل هاشمي وليدو يحيى بلال، انا قلنا بلال. عمارة قال لي البرديه، قال لي مريم الصغيرة ربي يحفظها لك. ها يحيى ولد عمي النوري قال لي تحيا الناس الكل، قال لي وديما. ويحيى مولاي السلطان، يحيى كرتون، يحيى قال لي تحيا العوديه والعبابسه يا عيوني. قال لي يحيى وعمي ناصر، ما تكفروش عليا يا جماعة، وسعوا ليا. ايوه عندنا جمهورنا يتفرج. هاي مادام لافاجيت من عمارة جميل c'est bon. تحية الجمهور تاعنا كل الناس اللي ساهرين معانا général بدل حميد. هيا كول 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 كول. We'll be right back. نتفاهموا يا جماعة. كان رايحين نصوروا حنا وحدنا نسحتوا الغاشي هذاك ونقول لهم روحوا يروحوا. الا كان رايحين نصوروا واحد هذوما درك نقولوا لهم روحوا تروحوا. لازم الجمهور الكل دارها تكون فارغة وخرجونا الاولاد برا. حنا كي نعملوا cercle صافي l'entourage تاعنا نقول لهم يا جماعة راكم جايين واقفين برك، حتى الناس اللي تحب تسهر، هاي ناس جاية défouler، كاين مش حتى اللي جاي يسمع في الغناء جاي يحوس يرتاح وخلاص. ما نديروش حنا cercle ونخلوا الجمهور ورانا. راهي الهضرة الكل في الجمهور. ايوه هيا قول هي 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 هي. قال لي يحيى العريس عزدين، قال لي يحيى ولا فاضي بوداب، ويحيى قال لي يحيى رياض واسمع، قال لي يحيى الجمعي، يحيى حبيب الجمعي، قال لك يحيى ولاد عمي ديما ولاد مساعد، ديما ولاد مساعد، ولاد الصغار يا ولدي عزدين، ولاد الصغار ما يدخلوش في الصراحة ولا يصبروا في البارود، بالك يجوا للبردي كي راح نهضروا حنا. ها الولاد راهو البارود صعيب، حذاري والله. ليلة في العراق تجي ولدي، ها الولاد راح يهبطوا للبرديه واحد ما يدور، ها الولاد الصغار. ها قال لكم ساعة برك، وعندنا البرديه برك، الولاد يدوروا في الطرحة والناس تضرب في البارود. هلا اعطيني اللي راح من العمر راح دوم بها اكرم عوامديه مليون يا ولدي. هيا قول صيد قول قول قول. ما صوروش من هون. صحيح. لو جات للصبر نصبر، لو جات للصبر نصبر حتى يحن قلبك علي وظروفي. لو جات للصبر نصبر حتى يحن قلبك علي وظروفي. خايف من العمر يكسر خوفي من فراقك يا خوفي. وش مع البردين؟ الطير اللي ربيت يا يما يما دوهوني ناس اخرين، نصب له صيادة يعقوب وحكم بالغدرة، ما نسمعش فيه انا طير زين، ربيته سنين وشبعت مرارة. هيا قال لي تحيا بابا، قال لي يحيى بابا عمارة وديما عمارة. جماعة هذه راه ماشي سهره جماعة، واحد ما يدخل الطرحة جماعة، واحد ما يدخلنا الله يرحم والديكم. عندنا البرديه وعندنا نصف بالمقرونه، عندنا البرديه تاعنا من هيه، راه واحد يجلس واحد تولي لنا مشكلة. تحيا قال لي ولاد قاسم الشك للشك، قال لي ويحيى احمد صاحبي وديما صاحبي، ويحيى خويا عماد. اعطيني موال ابراهيم، قول قول. ما نوقفوش قدام الغاش يا ناس، ما نعطوش نرجع، ما نعطوش للجمهور بظهورنا، عندنا الجمهور يتفرج. امشي قول قول. زدت الهمة الباس وخيار لجنة هل، زدت الهمة الباس وخيار لجنة هانت، واللي خاطي خاطي خيار الناس، واليوم كساح العام والرجال بانت، واللي يخطب يخطب بنت الساس، ما تشوفهاش من بعد كيفاش زيانت، حتى تسقسي العشرية الناس ويقول لك هاك الناس واش كان. وليد وين؟ يطيحوا ثلاثة وثلاثة يزيدوا ثلاثة وثلاثة ينقصوا ثلاثة. ثلاثة اللي يطيحوا ثلاثة، الثلج يطيح الجبال والزرب يطيح الجمال والفقر يطيح الرجال، وثلاثة اللي يزيدوا ثلاثة، الحنة تزيد العروس والجلسة تزيد في البركوس والصدارة تزيد في البرنوس. أما ثلاثة اللي نقصوا من ثلاثة، الكيلة تنقص من العرمة والجاي تنقص من البرمة، يا يحاشاكم من الكذب ينقص من الرجل الحرمة. وسعونا على البردية يا ولادي، هاك الطفلة ذيك واش دخلت ديالتها. هات يعقوب صار وراح علينا طار، صار وراح علينا طار، خبروا صباح مكوي بالبارود، مشيت النادي للجار يا اهل الكرم والجود، حليت له كتاب وقريت درسي على الدنيا وحلها المجهود، قريت وغضبني نفسي، عرفت العنوان وفهمت المقصود. ارجع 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 يا جماعة، انتم الكل روحوا لنا ورا الغاشي. يا جماعة اللي داخلين ورا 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 ايه ورا يا جماعة، ورا الكرسي، ورا الكرسي. هيا يا جماعة ورا الكرسي. هيا يا جماعة ذو شعره باهي، راهي الناس تضرب في الباروده. عاود عاود. قول لك يا بلال ناكل خبزه، الخبزة ياكلها الزوالي، ناكل خبزه. قال لي بلال، قول لي عمي ما جيت ناكل خبزه نعديها بصله وطوماطيش، وما ناكلش خروف عند الناس المنانه، ونسكن قربي كسب ومسقف عريش، وما نكريش في قصور ولا تحت الاهانة. الغلط في هذه الدنيا اللي يشوفها خضرة بلال ولدي يحسبها حشيش، ويحسب الناس كلها جوبانه. انا نطرح من الدنيا ما تشرينيش، لو كان نعرف روحي نموت داخل زنزانة. هات وليد. نصر العبابسه قال لي في خاطر سمير العمي ويحيى العبابسه. يحيى عمي عمارة اليك من الصباح يحيى العريس عزيز، وتحيا شركة لافاش وديما رباعة خلفي من الصباح، كثر خير ويدوم حياته نصر. عليك من في الطيارة طارت وتعلم، طارت وتعلم، يوصل للعالم يما وعملنا سهره جميلة. مولي الفرحة ديالي ماشي صح. اه والله واحد يشطح و40 دايرين بيه ما تجي يشرب، وعندنا قلنا جمهور يتفرج، ما ندخلوش للطرحه normalement ما يدخل حتى واحد، راه وقت l'ambiance مع العريس ونرجعوا لبلايصنا، عندنا البرديه يضربوا في البارود. الولاد الصغار تنحكموا الولاد الصغار والله نحترموا غير الناس اللي راهي تتفرج علينا، نولوا نديروا في سلك ما تجيش. انا في عرس الناس. هاي هاي قول قول قول. حميد فايلة لك يستنى في عيارتني بالشيء. اوكي هاي جات تاعك. اوكي قول لولا الصغار. قول قول قول. عمك اسمعوا بالدير حتى ينظم الله. ينظم الأخبار. اعمل لي ركروكي روحي ولا خليه يضرب البارود. نوسع ارجع ابراهيم، روح يا حميد فضل يتعرش. عدولة يحيى ولاد مساعد. جبيل الوليد صحته. كل من خير واحد على واحد. لولاد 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 لولاد. عاود لي عاود لي. حبيبي يا ولدي بن فريج المدراك. قال لي واحد الحبيبي ماجد بن خياطي، قال لي قدر في خاطر مول العرس، وقال لي حي لي عزيز العريس، قال لي يحيى خال صاحبي، قال لي خالد بوسيف mon bras droit، يحيى عمارة، قال لي يحيى عمارة عمي عمارة مول الفرح و la famille اليك ولاد قاسم. تحيا ناس بير عقله، وديما ناس بير عقله من عند الله فريجه. ولا الكروكي حبيبي الكروكي. هاي واحدة من عند عمك عمارة، قال لي بلة بلة بلة. والله يحيى خالد حبيبه، قال لي تحيا ناس بير عقله وتحيا الجمهور الكل، ويحيى عرسي القاسم بالكبير بالصغير، نقمه نقمه واسم اسم، ويحيى بير عقله. هيا خذونا البرديه حطونا راح نقولوا الركروكي. جعفر روح مروح من عند بله فريجه، كتر خيره بله ويديم حياتي. صوتك صوتك على موتك. صحيت يعقوب. وخلطوا يا ره يا ره. عجة. قال لك اسمع، قال لك صاحبي مجيد بن خياطي ولا العيطه تاعو ما تروح باطا، قال لي زيد واحدة عرك روكي العيطه تاعو. قال لي يحيى خالد صاحبي mon bras droit، قال لي عمارة يحيى، وقال لي ناس بير عدله عرش ولاد قاسم من عند بن فريجه. قال لي تحيا رجال الكل، تخيل واحد على واحد ولا وطلق التونس يا ولدي. مازلنا في الركروكي. هاي بعد الركروكي اخرج لي تونسي. OK باهي، لكن كان خاطر كملنا ديما الركروكي، مازال عندنا البارود. شاش الخاطر شاش يعني مطابور عليا انا اللي براجل العالم تاه مهبي قالوا ما ضماش يا داري يا خبر مراني. دي واحدة من عند حملنا ولدي، قال لي في خاطر عزدين العريس، هاي من عند حملنا، قال لي في خاطر عزدين بالبركة عليه. قال لي يحيى سمير عبابسة نصر وبلال، يحيى والعبابسة، يحيى ولد قاسم الجنرال. قال لك يحيى ميلاد عبابسة. ولدي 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 ما تصورنيش، روح من هنا صور من برا ولدي، علاش تصور احنا ناقصين ضيق. قال لي تحيا الناس الكل، قال لي بالبركة على عمي عمارة، قال لي قول له ربي يفرحك بعزدين. تحيا البورديه تاعنا bien sûr، يحيى جميل ويعقوب والوليد، تحيا الناس الكل. وانا تاكسي سفر يا ولدي، وانا باطمه سفر يا ولدي، قلت لكم باطمه السفر انا اعطيني التونسي. هذه واحدة احيا الله فمي بالك حلاوتي من عند احمد الحبيبي. قال لي يحيى خوالي toujours خوالي وديما خوالي وديما خوالي. تحيا الناس كل اسمع سخرونا ليها les baffles، يرحم والديكم ما تجوناش قدام les baffles، هاو الجمهور يسمع. زيد واحدة من عند سمير، قال لي زيدها لها خويا حملنا، قال لي حملنا يا والله فمي يا والله فمي بالك. عمي عمارة وليدو ويحيى بلال، تحيا الناس كل. زيد واحد من عند حملنا، قال لي زيد هاد سمير، قال لي سمير عبابسه ولا عبابسه اللهم بالك حل، قال لي وديما شوالي كبرت 500، قال لي في خاطر حملنا وفي خاطر باباه، وحملنا يقول لي في خاطر باباه. سمير قال لي تحيا la classe في الغيبية، وتحيا الناس كل général، ويحيى ميلود. والبنت خطبوها ثلاثة بعد التونسي تاع بالله، البنت خطبوها ثلاثة. عطك التونسي حميد وقول ايوه اولدي روح لك روح لك. معاك قول ابراهيم قول. ايوه حبيب ريح نشبع خرص الطار بيقى يا انا يا الطار بيقى، نشبع خرص الطار بيقى نضحك والشفار دقيقة. يحيى وهاب، يحيى العرش الاحمر، عمي فتحي وناس الهنشير ديما، عمي عزيز مرحبا بكم كنتم تفضلوا عندنا. يحيى والمعارض الكل، ويحيى الجمهور الكل، يحيى ولاد قاسم، ويحيى قال لي عزيز العريس ولد خالي، ويحيى حليم العريس، ويحيى عريس قال لي ولد خالي، يحيى الناس الكل، ويحيى بلال، يحيى احمد ولد خالي. اين نشبع خرسك يا دلاهم، البارح كثرنا معاهم، وحللكم احلاهم، لازمهم في الرقيقة، ويلي ويلي تعبانة لا عشان ترويقه. نشبع خرسك يا لبنية، نشري لك خبر 14%، وإذا قلتي لي شوية نمشي للسيحين نزيدك. نشبع خرسك يا لبنية، نشري لك خبر 14%، وإذا قلتي لي شوية نمشي للسيحين نزيدك. ويلي ويلي زعلانة عشان تروي رقاق. نشبع خرسك يا لله، البنت خطبوها ثلاثة يعقوب وجدين. هاي نرجعوا كل البلايص يا جماعة، ما طيبوش علينا الطرح، عندنا نص ساعة ولادي. البنت خطبوها ثلاثة يابا، البنت يابا خطبوها ثلاثة يابا. الأول غني وزياد، والثاني جميل وزياد، والثالث يابا فقير وزياد. البنت خطبوها ثلاثة يابا، الأول غني وزيادة، والثاني جميل وزيادة، والثالث أحمدنا فقير وزيادة. قال الأب يا بنيتي، قال الأب يا بنيتي، تزوجي الغني يغنيك 10 وزيادة، والجميل يزيدك 10 جمل وزيادة، والفقير يزيدك فقر وزيادة. هذه بافة عزيز. قالت البنت لأبوها، قالت البنت لأبوها يابا، قالت البنت لأبوها يابا، الغني يقدر يتزوج 10 وزيادة، والجميل البقوص يحبوه 10 وزيادة، والفقير عيش معاه طول العمر وزيادة. ابكي يا عين ابكي ليل وما ليل، ابكي يا عين ابكي ليل وما ليل، ابكي يا عين ابكي ليل وما ليل، وعلى شيلو باللي ما يدري ما بيا، وعلى شيلو باللي ما يدري ما بيا. أنا بشر قدامك يا حبيبي، هبط لي وسطها كسرتها. لو ساعة جماعة، هبطوا لنا الكراسي واحد بعد يجيني هنا جماعة. الو لا روح وسعوا لي كل حبس.